يرجع الأمر كله. أيها الأحبة الأكارم، توقفنا وإياكم مع سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم وهم يجتمعون مع النبي صلى الله عليه وسلم في دار الأرقم ابن أبي الأرقم في جبل الصفا، وكان صاحب ذلك الدار شاب لم يتجاوز 15 من عمره، وكانت تلك الدار المباركة يجتمعون فيها بعد أن يسمعوا من الإيذاء الحسي والمعنوي من كفار قريش. وفي السنة 5 بدأ يفكروا في الهجرة من مكة للسلامة على دينهم. وفي تلك السنة نزلت سورة الكهف، وفيها دلائل عظيمة وجميلة. فقصة الفتية الذين آووا إلى الكهف يشير الله جل وعلا للصحابة أن العزلة عن الناس قد يكون فيها خيرا وقربا من الله جل في علاه. ثم كذلك قصة موسى مع الخضر يعطي دلالة على المواقف التي حصلت، أن مهما كان الشيء في الظاهر عاتم أو أسود أو ابتلاء، فإن في بواطنه وخفاياه شيء عظيم. فكأن الله جل وعلا يشير للصحابة في تلك الأيام: مهما أوذيتم ومهما ابتليتم فإن في باطنها شيئا عظيما. كذلك قصة ذو القرنين يعطي دلالة عظيمة جدا أن الأرض لله يورثها من يشاء، فمهما طال الأمد من تجبر وطغاة كفار قريش فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده. فكانت هذه السورة تسلية للصحابة رضوان الله عليهم. ثم نزلت آيات في سورة الزمر تشير على النبي صلى الله عليه وسلم أن يشير على الصحابة الهجرة خارج مكة. وكان في أرض الحبشة ملك عادل يسمى أصمها، وكان لا يظلم عنده أحد، فأشار عليهم النبي صلى الله عليه وسلم للهجرة هناك، فاجتمع ما يقارب من 19 رجلا وامرأتان، منهم عثمان بن عفان وبنت النبي صلى الله عليه وسلم رقية زوجة عثمان. ففروا هاربين في الليل حتى وصلوا إلى الساحل، وصادفوا قافلتين متجهة إلى أرض الحبشة، ركبوا فيها واتجهوا إلى أرض الحبشة. لما وصل الخبر قريش ذهبوا بمجموعة إلى الساحل ليدركوهم فما أدركوهم. كانت تلك الرحلة في الشهر السابع، في شهر رجب تقريبا. وفي شهر رمضان حدث حادثة غريبة ونقلت بصورة أخرى، وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في مكة وبدأ يقرأ عليهم سورة النجم، حتى انتهى منها بقوله جل في علاه: فاسجدوا لله واعبدوا. ثم سجد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يقرأ بالسورة بأعلى صوته ويسمعه كفار قريش، فما كان من هيبة القرآن وإجلاله وعظمته إلا أن خروا ساجدين وهم لم يشعروا مع النبي صلى الله عليه وسلم. ثم لما انتهى من سجوده وانتهوا من سجودهم عابوا أنفسهم، بل الذين لم يحضروا المشهد عاتبوا من سجد وقالوا: تغيرتم وفعلتم وكذا وكذا. ثم تناقلت الأخبار عند المسلمين في بلاد الحبشة بأن كفار قريش أسلموا بتلك السجدة، ونقلت لهم صورة خاطئة، فعادوا في شهر شوال إلى مكة، وقبل دخولهم إلى مكة فإذا بالخبر تبين لهم خلاف ذلك. ثم التجأوا إلى من استطاع أن يلتجئ أن يسلم من عذاب وإهانة كفار قريش. ما طالوا مدة إلا والنبي صلى الله عليه وسلم يشير عليهم بالهجرة مرة أخرى، فهاجروا إلى أرض الحبشة ما يقارب من 83 وما بين 18 إلى 19 امرأة، واتجهوا ليلا ثم أدركوا قافلة واتجهوا معها إلى أرض الحبشة. في هذا الموطن قامت قريش وأرسلت عمرو بن العاص وعبد الله بن أبي ربيعة إلى أرض الحبشة ليأخذهم ويردهم إلى مكة. فلما اتجه إلى هناك
فأخذوا معهم الهدايا العظيمة وذهبوا إلى البطارقة وأقنعوهم ليقنعوا الملك أن يسلمهم المسلمون. فلما دخلوا على الملك قالوا: إن أتاكم قوما خرجوا من ديننا ولا نعرف ما هو دينهم ولم يدخلوا في دينك، وهو كان ملك الحبشة على دين النصارى، فأسلمهم لنا لنردهم إلى أهاليهم. فقال: لا نقول شيئا حتى نسمع منهم، ائتوني بهم. وصل الخبر عند المسلمين فاجتمعوا على اتفاق أن لا يقولون إلا كلمة الحق ولو على أنفسهم، ونخبوا فيهم جعفر بن أبي طالب. قام جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه وتكلم عند عليكم السلام ورحمة الله، وتكلم عند الملك فقال: من أنتم؟ قالوا: كنا في جهالة وظلم وطغيان وإفساد وزنا ومعاصٍ عظيمة، ثم أتانا من نعرف نسبه وأهله وأمانته ودينه، ودعانا إلى التوحيد ونبذ الشرك والأصنام، ودعانا إلى حسن الجوار وصلة الأرحام وضيافة الضيف وغيرها من الفضائل، فآمنا به. فلما آمنا به عادانا قومنا وحاربونا وآذونا، فأتينا إليك لما نعلم من عدلك ورحمتك بالناس. فأثنى عليهم خيرا وقال: لا نسلمكم. ثم قال لعمرو بن العاص وعبد الله بن أبي ربيعة: اذهبوا. فلما أتى المساء قال عمرو: والله لأخبرنه بأمر يقتلهم عن بكرة أبيهم. فقال عبد الله بن أبي ربيعة: لا تهلك، إنهم بنو عمك. قال: لا أقولن. أتى اليوم الثاني وقالوا لملك الحبشة: إنهم يقولون في مريم بهتانا عظيما. فنادوهم وقال: ماذا تقولون؟ قالوا: هو موسى ومريم، موسى عبد الله ورسوله، ومريم العذراء البتول. ثم بدأ يقرأ عليهم سورة مريم، وإذا بملك الحبشة معه عصا يضرب بها الأرض ويقول: والله أنه خرج من مشكاة واحد، يتكلم عن دين النصارى وعن موسى وعن النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: اذهبوا وخذوا هداياكم، والله لا نسلمكم لهم أبدا. وفي من الروايات أنه أسلم، ومنها ما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى عليه صلاة الغائب. في ذلك الموطن عادوا عمرو إلى مكة، وبدأ يحيلون على النبي صلى الله عليه وسلم ويريدون كفافه أو قتله لكي يوقفوا هذا الأمر. ولكن كان الذي بينهم عمه أبو طالب يدافع عنه مدافعة مميتة ألا يمسه بسوء. ففي تلك الزيارة شدوا عليه في الكلام وقالوا: لقد آذيتنا وآذانا العرب بأكملهم، فإما أن تسكته أو تسلمه لنا. فقال أبو طالب: دعوني أشاور ابن أخي. فنادى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن القوم أتوني وكذا وكذا، فهون علي وعليك. فظن النبي صلى الله عليه وسلم أن عمه سوف يخذله، فقال مقولته العظيمة: قال يا عماه: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أرجع عن هذا الأمر، والله لا أرجع حتى أبلغه أو أهلك دونه. ثم دمعت عين النبي صلى الله عليه وسلم وخرج. فناداه أبو طالب وقال: امضي فيما أنت فيه، والله لا أسلمك. ثم قال بيتين جميلة: والله لن يصل إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا، فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة، وابشر وقد بذلك منك عيونا، وقر بذلك منك عيونا. ما حاول أخرى مع أبو طالب لدفع النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا: معنا عتبة بن ربيعة نريد أن نعطيك نسلمك إياه وتسلمنا محمد وهو ابنك. فقال: أتضحكون علي؟ أعطيكم ابني لتقتلوه وآخذ ابنكم لأطعمه حتى إذا كبر أخذتموه؟ أيعقل هذا؟
فلم يوافق على هذه المساومة التي لا يعقلها إنسان عاقل. بعد ذلك بدأ كفار قريش يعودون على النبي صلى الله عليه وسلم بالإيذاء، فمنهم عتبة بن أبي لهب ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال قاتله الله يقول هو أنا أكفر بالنجم إذا هوى، ثم بصق في النبي صلى الله عليه وسلم ولكنه لم تصبه، فقال عليه الصلاة والسلام اللهم سلط عليه كلبا من كلابك. فقام عتبة مع قافلة ذاهبة إلى بلاد الشام، فبينما هم في الشام فإذا بذلك الأسد يتحرك من جوارهم، فهابه وقال والله دعوة محمد سوف تصيبني. فأخذ القوم يلتفون حوله وينامون من جواره، يلتفون من جواره، فما هي إلا لحظات حتى ناموا، فأتى الأسد وأخذ عتبة ثم ذهب به صدقا لدعاء النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك أبو جهل أقسم أن إذا سجد محمد أن يأخذ صخرة عظيمة ويرميها على النبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فبينما النبي صلى الله عليه وسلم ساجد أخذ الصخرة العظيمة وأراد أن يتجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا يواجهه فحل من الإبل عظيم، فتراجع وأرمى الصخرة وذهب إلى قومه، فقالوا ما بك؟ قالوا والله أنني رأيت فحلا عظيما كاد أن يأكلني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذلك جبريل عليه السلام ولو تقدم لتخطفوه. كذلك من المواقف استهزأهم بالنبي صلى الله عليه وسلم، كان يطوف بالكعبة فكانوا يستهزئونه ويلمزونه، ففي الطواف الأول ثم الثالث لما الثالث التفت النبي صلى الله عليه وسلم إليهم وقال يا قريش والله لقد جئتكم بالذبح، والله لقد جئتكم بالذبح. فهابه القوم وقالوا لن تراع يا أبا القاسم اذهب محفوظا، يعني كأنهم أثقلوا عليه، فلما سمعوا شدته وغلظته صلى الله عليه وسلم هابوه. في تلك الثنايا كانت هناك موقفين ونختم بها إسلام عظيمين من عظماء الإسلام، حمزة رضي الله عنه وعمر. حمزة كان خارج مكة وإذا بأبو جهل يسب النبي صلى الله عليه وسلم، وهو داخل إلى مكة، فإذا بمولى حمزة يأتي إلى حمزة ويقول إن أبو جهل يسب ابن أخيك، فاتجه حمزة ومعه قوسه ثم ضربه على وجهه وقال تسبه وأنا على دينه، فقالها حمية وهو لم يسلم في ذلك الوقت. ثم عاد إلى بيته وتكلم مع زوجته وقال ذكر له مقولته، فقالت لعلها خيرا لك، فأسلم حمزة وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأعلن إسلامه. بعدها ما يقارب من 3 أيام أو أسبوعين كما ذكر بعض السير، خرج عمر رضي الله عنه متوشحا السيف يبحث عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يريد قتل النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا من الروايات وقد يقول أنها غير سليمة، لكن غالبا يقول الإمام أحمد بن حنبل التفسير والملاحم والمغازي لا ينظر في سندها، فيقولون قبل ذلك الموقف قبل خروجه كان يسمع بعض النساء يهاجر فيسألهم إلى أين أنتم ذاهبون؟ فقالوا دعنا يا عمر، فكان يدعو لهم. فوصل الخبر أحد من قريش قالوا أتريد أن تظنها يسلم؟ والله لو أسلم حمار عمر ما أسلم عمر، يعني كان فيه رقة، يعني سوف يدخل في الإسلام. ثم بعد ذلك حصل هذا الموقف وبدأ يبحث عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو بين سكك مكة وإذا برجل من بني زهير يلتقي به، فقال إلى أين أنت ذاهب يا عمر؟ قال أريد أن أقتل محمد صلى الله على نبينا محمد. فقال فيريد هذا الرجل من بني زهير أن يؤخره عن أمره، فقال ألا تعلم أن أختك قد صبئت ودخلت في دين محمد؟ فغير مساره وذهب إلى بيت فاطمة، طرق الباب وكان في البيت فاطمة وزوجها والخباب بن الأرت يعلمهم الإسلام. هز الباب ثم أقبل فإذا بأمامه زوج فاطمة، قال أصبئت أدخلت في دين محمد؟ قال يا عمر إن كان الدين خير من دينك ما تقول؟ فضربه على وجهه حتى أسقطه الأرض، ثم ذهب إلى أخته فسألها،
فأجابت إجابة زوجها فضربها حتى سقطت على الأرض وسال الدم من وجهها. وكان بيدها صحيفة يكتب فيها آيات من كتاب الله جل وعلا. قال: ناوليني الصحيفة التي بيدك. قالت: والله لا تأخذها يا عدو الله حتى تذهب تغتسل وتتوضأ فأنت مشرك نجس. وذهب عمر توضأ ثم عاد وحمل الصحيفة وإذا فيها آيات من سورة طه: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. فإذا الآيات تهز عمر هزا عظيما، فإذا بنبرته تتغير ويقول: أين محمد وأصحابه؟ أين محمد وأصحابه؟ فإذا الخباب قد اختبأ من خوفه على نفسه لما تغيرت نبرة عمر وقال: تريد محمد؟ قال: نعم. قال: فاتبعني. ثم أذهب به إلى بيت الأرقم بن أبي الأرقم. في ذلك المكان كما ذكرنا اجتماع الصحابة، وكان حمزة قد أسلم مع النبي صلى الله عليه وسلم، وقد وصلهم الخبر أن عمر يبحث عن النبي عليه الصلاة والسلام، فاختبأوا من في المنزل خوفا من عمر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم بأيام وأسابيع يقول: اللهم عز الإسلام بأحد العمرين، أبو جهل أو عمر بن الخطاب. فإذا به الطرق يعرفون أن هذا الطرق طرق عمر، فقام حمزة قال: والله إن كان عمر وأراد خيرا فمرحبا به، وإن أراد غير ذلك فليكونن قتله بسيفه. ثم ذهب حمزة وفتح الباب وأمسك بجلابيبه وذهب به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام وهو ماسك بجلابيب عمر: قال: أما آن لك يا ابن الخطاب أن تسلم؟ أما آن لك يا ابن الخطاب أن تسلم؟ وكررها عليه الصلاة والسلام. فقال عمر: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فإذا بالمجلس كله يكبر الله أكبر، أسلم عمر. وما هي إلا لحظات وإذا عمر يقول: ألسنا يا رسول الله أعزاء؟ ألسنا على الحق؟ قال: بلى. قال: فلما لا نخرج؟ فخرجوا في الصفين، صف فيه حمزة وصف فيه عمر، والمقدمة النبي صلى الله عليه وسلم. طافوا عند الكعبة وصلوا عند الكعبة. يقول عبد الله بن مسعود: والله ما صلينا عند الكعبة وطفنا بالكعبة إلا من بعد أن أسلم عمر. مواقف عمر كثيرة وعظيمة ورائعة في الإسلام، وكما قيل أنه غير مجرى التاريخ بإسلامه هو ومن معه من الصحابة. هنا نقف ونسأله سبحانه جل في علاه ينصر أمة محمد، وأن يكثر من أمثال عمر وحمزة وغيرهم من الصحابة، ونسأله سبحانه جل في علاه أن يملأ قلوبنا إيمانا ورضا، وأن يجعلنا وإياكم مباركين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وإياكم.